هذه المسابقة، خاصة أنا أوجه هذا الكلام إلى قائدي الفرق الذين لا يكونون أنانيين فقط، بس أنا بل يعطون الفرصة لجميع الشباب. طيب، وأيضا أيها الإخوة في بعض الأسئلة للجمهور ولهم جوائز فورية بإذن الله عز وجل، فاستعدوا، يعني حتى الذي لم يشارك هنا سيشارك معنا في هذا البرنامج. طيب، نبدأ أول شيء السؤال مع هذا الفريق. السؤال الأول، نبدأ مشايخنا. وصل الشيخ نجيب وين؟ طيب، بسم الله. خنساب، أسألك سؤال. أنت ما شاء الله، هذا الفريق الأول الذي فيه خنساب صلاح الدين أهم شيء، ترى عنده خنساب كلمة واحدة، ما عنده شيء ثاني. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. خنساب، ما شاء الله أنت من النجباء ما شاء الله، فلا تزكوا أنفسكم يا شيخ، معذرة. طيب، سلام على الدنيا إن لم يكن بها صديقا صدوقا صادق الوعد منصفا مثلك. من القائل؟ قائل هذا ما في ميكروفون ثاني؟ يلا عطيني. خنساب. الإمام الشافعي رحمه الله. الإمام الشافعي، جواب صحيح. أي يلا طيب، صحيح يا شيخ، ردد الشيخ. طيب، السؤال هنا، سورة تسمى المضاجع، سورة تسمى المضاجع، فما هي هذه السورة؟ إجابة سريعة نريد، يلا. سورة السجدة. سورة ماذا؟ السجدة، نعم، إجابة صحيحة. خنساب، لا تكون أنانية، في الآخرون. يا أخوان، الدولة العباسية متى قامت؟ الدولة العباسية سنة 232. نعم، إجابة صحيحة. طيب، صحابي جليل وتعرفه، اهتز على موته عرش الرحمن. والصحابي الجليل سعد بن معاذ رضي الله عنه. طيب، إجابة صحيحة. طيب، في سؤال للجمهور، مستعدون يا شباب؟ ما شاء الله، في جوائز قيمة، يعني يمكن بمليون مليونين ربية، ما في مشكلة. طيب، مدينة خضراء سكانها عبيد، أنهارها حمراء، ولا تستطيع أن تفتح إلا بالحديد، فما هي تلك المدينة؟ مدينة، أنت من الجمهور؟ فريق يا شباب، هنا فريقان، هؤلاء الجمهور، ولو أراد الحكم يشارك معي عندي مانع. نعم، السؤال سهل يا أخوان. مدينة خضراء سكانها عبيد، أنهارها حمراء، وتفتح بالحديد، فما هي تلك المدينة؟ بطيخ. خلاص، أخطأ، و1-0. أنا سأخذ جائزة مكانه لأن أنا قلت. تسمحون لي؟ خلاص، قررت. سؤال ثاني وبعدين نرجع إلى الشباب، ولكن قبل ذلك أعطيكم في شيء جميل جدا. هكذا سأل واحد أستاذ، كتب رقم 1 وقال لتلميذه اكتب 11، فتوقف التلميذ، فسأل الأستاذ لماذا تتوقف؟ لماذا لا تكتب 11؟ قال يا أستاذ ما أدري هل أكتب في اليمين أو في الشمال، أكتب 1 في اليمين أو في الشمال. فهمتم ولا ماش فهمتم؟ الله ما ضحكتم معنا وما فهمتم. طيب، في واحد سؤال آخر
للشباب ما لم يوجد بالأمس، لم يوجد بالأمس، ولكنه ولد اليوم ويموت غدا. نعم يا شباب، ممتاز، راقي يا أخي، جائزة مباشرة. حياك الله، تفضل هنا. تعال، من؟ ما شاء الله، هو اليوم. طيب يا أخي الكريم، عرف نفسك يا شيخ. اسمي فرحان. لا تمسك، ممنوع. أنت ما شاء الله باين منك أنت متزوج ما شاء الله. يا أخي أكبر واحد سنا هنا، أنت ما تزوجت إلى الآن؟ لم أتزوج، لكن ندعو لك إن شاء الله. ادعو له أن طيب كم عندك أولاد؟ لم أتزوج، فكيف لي أولاد؟ طيب لو جائزة يا أخي، يستاهل، تستاهل كل الخير ما شاء الله. تفضل يا أخي الكريم، اكتب أول شيء اسمك، ها؟ سجل اسمك واسم من تحبه. الرسول صلى الله عليه وسلم ما تحبه؟ هداك الله، يلا امشي. طيب السؤال هنا في أسئلة جميلة جدا. مدينة خضراء هي طال عمرك بطيخ، مدينة خضراء وسكانها ماذا؟ عبيد، ولا تفتح، وأنهارها حمراء، ولا تفتح إلا بالحديد، بالسكين. أيوة ما شاء الله عليك، إن شاء الله أنت من الجمهور، ما عليك نعطيك. طيب يا شباب، نرجع إلى هذا الفريق. في فكرة رائعة جدا. وين راحت البالونات؟ الله، وين عندكم؟ في عندنا مسابقة أنساب يليق بك. هنا هذه الفكرة يا أخوان، نعطيكم هذه 5 بالونات، وفي 5 بالونات 5 كلمات، ولكنها جملة كاملة، جملة كاملة. ماذا عليك؟ أعطيهم ورقتين. بمساعدة الفريق كامل تكتبون هذه الجملتين في هذه جملة واحدة في الورقتين، في هذه الورقتين. مناسب؟ خذوا هذا، ولكن أين تجدون الجواب؟ هذا السؤال مهم جدا. تنفخون هذه البالونات حتى تتفجر، ثم تطلع لكم الورقة، تجمع هذه الورقة وتكتبون هذه العبارة، الجملة كامل، أكمل الجملة أو رتب الجملة. هذا عليكم. 5 أشخاص، أعطني 5 الذين ينفخون هذه البالونات، وكذلك أنتم. هذا خذوه، شيء جديد، لازم جديد. هذه الورقة بس لا تطلع الورقة إلا تنفخ في البالونة حتى تتفجر، وبعد التفجير سيأتيك التيسير. انتظروا لما نقول ابدأوا. 5 أشخاص، أسرع الناس نفخا. لا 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 لا، مو الآن. يا سلام، بدأت أنت مستعجل يا شيخ. ها؟ ما شاء الله. من وين جيت؟ من وين جيت؟ أنا من بنجلور. من منصور بور؟ بنجلور. من منجلور؟ بنجلور. من بنجلور؟ Why you are saying Bangalore? What's the reason? طيب تنفخون أولا. لا، كيف طلعتها؟ بهلول دخل. هذا لما تتفجر بعدين تطلع، بس لما أقول لك 1 2 3. خلاص كل واحد مستعد؟ مستعدون يا شباب؟ لا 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 لا، ايش فيك؟ اصبروا حتى نقول لكم. ولا تفجروا باليد، الحكم لازم تلاحظ، لو فجر باليد ارميه برا. يلا يا شباب، مستعدون؟ اي نعم، اهم شيء انت يا شيخ. الله يعجبني الشيخ عبد الودود، جزاه الله خير، رجل عجيب يا اخي هذا. طيب بسم الله. 1 2، ما قلتوا 3.
لما بقول لكم 3 خلاص. لا قوموا ال5 أشخاص الذين نعم يقوم، لازم يقوم الذي 5 أشخاص. يلا قوموا 5 أشخاص هؤلاء. يلا اجلسوا يا شباب بس إن شاء الله تشوفون. ما عليكم. يلا 5 أشخاص مستعدون؟ وين؟ بسم الله. 1 نبدأ. 1 2 3. الورقة مشتمل على 5 كلمات. كمل الجملة جملة كاملة. عطوا الحكم حكم 2 حكم. شوفوا الحكم الثاني كمان ما أعطيته الورقة. الحكم الثاني يلا خلاص ارجع. يلا ما وصلتم خلاص. الذي وصل أول واحد إذا كانت جملة صح. خلاص الآن نحن وصلنا إلى ما يتعلق بالترفيه، والآن أسئلة جدية. نعم. هناك 4 لم تحمل بهم أنثى، فمن هم؟ نعم، هم أبونا آدم عليه الصلاة والسلام، وأمنا حواء عليه الصلاة والسلام، وناقة صالح عليه الصلاة والسلام، وكبش الفداء إسماعيل عليه الصلاة والسلام. أحسنت. طيب يا أخوان، صحابي سلم أو حيا النبي صلى الله عليه وسلم بتحية الإسلام، فمن هو؟ هو أبو ذر الغفاري رضي الله عنه. نعم أحسنت. طيب، ما السورة الوحيدة التي انتهت كل آياتها بحرف النون؟ سورة المنافقون. طيب، الذي شارك إلى الآن لا يشارك، خلي الآخرون يشاركون، لأن نعم، ما أول معركة ميز الله فيها بين المؤمنين والمنافقين؟ نعم، بدر. الإجابة خاطئة، وهكذا تأخذ 0. خلاص ما في، ما لي شغل. اجلس يا شيخ، اجلس. أنت متحمس كثير، ما شاء الله تبارك الله. طيب، السؤال: مدينة مشهورة في فلسطين أول حرفه عين وآخره النون. نعم، أسقلان. أنت لماذا ما في غيرك أحد؟ ترى يا شيخ، الذي يقوم مرتين تنقص منه درجة واحدة، ما يسير هذا، لأن نحن نريد مشاركة الجميع وليس مشاركة 1 أو 2. هؤلاء لماذا؟ خلاص انتهت مادة هذا الشريط، فاجلس. الآن سؤال لكم يا أخوان، انتبهوا. خلاص أخذ 4 درجات فقط، ما يأخذ درجة كاملة، ينقص منه درجة واحدة. الذي يقوم مرتين قبل انتهاء الدور الجميع ينقص منه درجة واحدة، لأننا نريد مشاركة الجميع. لماذا يقوم الآخرون؟ يا أخي خلي الآخر، ما في لحظة خنسب. طيب، ما البيت الذي لا يسكنه أحد وليس له جدران، الذي لم يقم إلى الآن؟ نعم، بيت الشعر.
بيت الشعر إجابة صحيحة ودرجة كاملة. طيب هنا في طلاب آخرون شيء في حجم الفيل ولكنه أخف من الريشة، فما هو؟ ظل الفيل، إجابة صحيحة. طيب نأتي إلى الجمهور. سؤال سهل ولا تطلبون كذا. أنا الذي شارك لا يشارك الآن، نعمل. أنا ابن الماء، فإن تركوني في الماء مت. أنا ابن الماء، فإن تركوني لحظة يا شيخ، ثواني. فإن تركوني في الماء مت. نعم تفضل الآن قل لي. السمك إجابة خاطئة وتأخذ 0. الإنسان أيضا خاطئ. أنا ابن الماء، إذا تركوني في الماء مت. يلا يا شباب أجيبوا. أنت من وين جاي؟ أنت من الجمهور؟ لا، أنت من العلماء، هؤلاء من الجمهور. نعم ضفدع، إجابة خاطئة كمان. الملح من الماء. الإنسان خلق الإنسان من ماء، إذا تركته في الماء يموت مباشرة. نعم يا شباب. طيب سؤال آخر لهؤلاء الطلاب. لا ليسوا لهؤلاء. يا شباب، ما هي أفضل سورة في القرآن؟ سورة الفاتحة. الدليل؟ لكن إجابة صحيحة. يلا تفضل. ما شاء الله. تكتب ماذا بهذا القلم؟ أكتب درس. طيب أي درس؟ درس القرآن والحديث. ما شاء الله. من هو حبيبك، أحب الناس إليك؟ يا أخوان. نعم قل لي بسرعة يا أخوان. ما نريد من برا مساعدات خارجية، ما نبغى من الداخل. من أحب الناس إليك صدقا يعني؟ وأنت يعني أحب الأستاذ. أحب الأستاذ. أحب الناس إليك. والله أبغى أقطع نصف القلم لي ونصف لك. يلا خير. والله حكم أنت عجيب يا أخي. ما نقصت من جائزة واحدة وسألته ثلاثة. بس ما نقصت من جائزة. إجابات خاطئة. أحب الناس إلينا جميعا الرسول صلى الله عليه وسلم. أنت كذلك من الجمهور. طيب نرجع إلى الأسئلة الأخرى من هذا الفريق. هذا خلصنا هذا. سألناهم يا شيخ، ما سألتكم؟ طيب سؤال سهل يا أخوان. من القائل فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح؟ أجبت قبل ذلك ولا لا؟ طيب تفضل. سهر وردي. طيب إجابة صحيحة. يا أخوان فيه سؤال سهل ولكن نريد أن الطلاب يستيقظون، في بعض الطلاب نائمون إلى الآن. من هو الصحابي الذي قبل رأسه أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه؟ الصحابي الذي قبل. واحد. امسك الميكروفون لا تستعجل. تفضل. الصحابي الذي قبل رأسه أمير المؤمنين عمر بن الخطاب عنه تكريما له هو عبد الله بن حذافة الثاني رضي الله عنه وارضاه. أحسنت، بارك الله فيك. من أول من جمع القرآن وسماه مصحفا؟ صاحب الجليل أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أبو بكر الصديق رضي الله عنه. إجابة صحيحة. سورة قراءتها تعدل ب1000 آية. نعم يا عبد الله. سورة التكاثر. أنت حافظ؟
ها؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. طيب لا بأس، إجابة صحيحة. من هو مؤلف كتاب الطب النبوي؟ ابن قيوم الجوزي. قيوم الجوزي هذا طلع جديد عندك في القاموس الجديد؟ ابن القيوم متى طلع هذا؟ في أي سنة ولد؟ في سنة 2023؟ قيم. نعم ابن قيم. بيني وبينك يا الله هنا. ابن قيوم الجوزي. الجوزي؟ جوزي. ابن القيم الجوزي. فكرت ابن القيوم هذا جديد لهذا العصر، 2023 طلع جديد. ها؟ ماذا؟ قال ابن القيوم. طيب هذا الأمر ما يرجع إليك. الحكمان الجليلاني فضيلة الشيخ الدكتور عبد المتين موجود هنا وعليك. طيب يا أخوان، أول من لقب بأمير المؤمنين، أول من لقب بأمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه. طيب سؤال، الإجابة صحيحة نعم. ما هو البحر الذي يخلو من الأحياء المائية بسبب شدة ملوحة ميائه؟ البحر الميت. أين هذا البحر؟ فوق الأرض ولا تحت الأرض؟ فوق الأرض. أجل ما يفيض الماء. طيب أين؟ في أي مدينة وفي أي بلد تعرف؟ لا بأس، في الأردن. ذهبنا ولله الحمد، شرفني الله عز وجل، كنا راجعين من إحدى الأسفار ونزلنا هناك. طيب ما الفرق بين الثقلين والأنام؟ الذي لم يجب إلى الآن، ترى يا شباب عندهم الأرقام وكل شيء. الثقلان هما ماذا؟ الثقلان هما الجن والإنس فقط. الأنام جميع خلق. جميع الخلق. هذا ينتبه، الأمر يرجع إليكم ما شاء الله. طيب علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قولا مشهورا متعلق بأربع القليل منهن كثير. ما هي؟ أنت أجبت قبل ذلك ولا لا؟ أجبت وأخطأت. أنا قلت للشباب قبل بداية هذه المسابقة لعلي السؤال يكون الجواب والجواب يكون السؤال، صح ولا لا؟ نعم. ما أجبت؟ طيب ما هي؟ النار والعداوة والمرض والفقر. النار والعداوة والمرض والفقر، أربع القليل منهن كثير. طيب نرجع السؤال إلى الجمهور. ما هو الشيء يا شباب الذي إذا وضعت في الثلاجة لا يبرد؟ لا يبرد. ما هو الشيء الذي إذا وضعت في الثلاجة لا يبرد؟ نعم يا شيخ. ما شاء الله، إجابة صحيحة. تفضل تفضل، ما شاء الله. الفلفل الحار. الجواب الصحيح الفلفل الحار. حتى مهما لو وضعت في الثلاجة، إيش هذا يا أخي؟ لو وضعت في الثلاجة هل يبرد؟ يصير فلفلا باردة؟ أبدا. عرف نفسك يا شيخ. اسمي محمد أصغر واسم أبي محمد أزهر. لا ما سألته، ما فقط سألته اسمك. بارك الله فيك، ما شاء الله. طيب أنت وين تدرس؟ أدرس في هذه المدرسة. ما شاء الله ما شاء الله. ترغب أن تتزوج ولا لا؟
لا، تريد أن تدرس، تركز تركيز في أي شيء، في العلم والتعليم، صح؟ إجابة صحيحة موفقة. أنت حافظ القرآن؟ نعم. ما شاء الله، تفضل يا شيخ، أنت تستاهل جائزة كبرى. جزاك الله خير، الله يوفقك. ما شاء الله. يلا يا مشايخ. كم مرة فيه عضو من أعضاء الإنسان ذكرنا في هذه الأسئلة؟ ذكر الله عز وجل في كتابه العزيز مرة واحدة. اذكر لي الآية. الأنف. نعم. كم مرة ذكر؟ مرة واحدة. أين؟ في أي سورة؟ في سورة المائدة. نعم. والآية: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، ومن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. أحسنت، ما شاء الله، إجابة صحيحة موفقة ومسددة، ما شاء الله. أنت حافظ القرآن؟ حافظ القرآن أنت؟ ما أكملت. طيب، إن شاء الله بإذن الله عز وجل. كم باقي لك في الندوة؟ 8 سنوات؟ لا. متى تتخرج من ندوة العلماء هذه؟ في أي صف؟ في الأولى من الأدب. إن شاء الله خلال سنة ستحفظ كتاب الله. الله يوفقك. طيب يا أخوان، ما شاء الله، شوف، واحد أقل شيء شكلنا واحد لحفظ القرآن الكريم، الحمد لله، نعمة هذه. طيب يا إخوان، صحابي جليل، وقد كان سببا لهزيمة المسلمين في غزوة أحد، ولقب بلقب معروف ومشهور. هل تدرون من هو؟ نعم، تفضل. إنه أجاب. لا، لازم أسمع منك. أجاب؟ في أحد في أحد غيره الذي لم يجب؟ خالد بن الوليد رضي الله. والله ما شاء الله، أنتم من الأذكياء. يعني أنا ما قلت إلا نصف السؤال وهم أجابوا. انظروا خنسب، كيف هؤلاء؟ أنت ما شاء الله. كم عمرك قبل 5 سنوات؟ البشتون يقولون عندهم كلمة واحدة. واحد أفغاني جاء في السعودية، كفيله سأل: كم عمرك يا خنسب؟ قال: 25 سنة. طيب، بعد تقريبا 5 سنوات لتجديد الإقامة سألوا مرة أخرى: كم عمرك الحين؟ قال: 25 سنة. وبعد 5 سنوات كمان سألوا، قال: اسمع، بتان كباتي كوتاه. البتان كلمة واحدة لا تتغير. صحيح يا شيخ خنسب؟ ما شاء الله. طيب، سؤال يا إخوان. سورة سأل سائل بعذاب واقع. من السائل؟ رضي الله عنه. طيب، ها تقول رضي الله عنه ولا ما تقول؟ النضر بن الحارث يسمى هو لا، إجابة صحيحة، ولكن هل نقول رضي الله عنه؟ متى أسلم؟ طيب، حيوان يلقب بأبي اليقظان. الديك. أنت كم مرة استيقظت على أذان الديك؟ استيقظت؟ هل تستيقظ على أذان المؤذن أم على أذان الديك؟ قل لي، اليوم وين صليت الفجر؟ سؤال محرج، معذرة. تفضل، الإجابة صحيحة. ولكن يا أخوان، هذا يعطينا يعني بكل صراحة
أن الطلاب لا بد أن يهتموا بصلاة الفجر. يعني هو أجاب جزا الله خير أن الديك الذي يلقب باليقظان يوقظ الناس، ولكن كم منا لا يصلي الفجر بجماعة ويترك صلاة الفجر، وهذه فيه خسارة كبيرة. من صفات المنافقين إن أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. فمعذرة أخي الكريم، إذا ما كنت من الذين يهتمون بصلاة الفجر فانظر في أي صف من صفوف في الناس أنت. فلذلك نأمل من جميع الطلاب الذين حضروا هنا أن ينبوا نية جازمة بأنهم يهتمون بكل الاهتمام أن يصلوا صلاة الفجر جماعة دائما. مستعدون يا شباب؟ طيب بس أسئلة الجمهور، يلا أسئلة للجمهور. أنت طيب، هل نضم هؤلاء من الجمهور الآن؟ أسئلة للجميع حتى للحكم. طيب يا شباب، ما الذي تراه في الليل 3 مرات ولا تراه في النهار إلا مرة واحدة؟ الذي يريد أن يجيب يقوم فقط. تفضل ها هنا، الإجابة من هنا الآن ما في. يلا أعطوه المكان يا شباب، افسحوا له. ما هو الشيء الذي تراه في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة؟ نعم أيها البتكلي، حياك الله وبياك. ما شاء الله عليك يا أخي، أنت جيت من هناك بالسيارة ولا بالمشي؟ طيب المشي يسمى الباص رقم 11، تعرف؟ أو الحافلة رقم 11. طيب ما هو الجواب؟ نقطة. الليل فيه نقطة والنهار فيه 3. في الليل تراه 3 مرات وفي النهار مرة واحدة. نعم تفضل يا صاحب النظارة، ما شاء الله شيخ كبير، بس شيل. شوفي ساب، تعال. السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله، أنت الظاهر أكبر شيخنا في هذه الدار. سؤال يا أخي، فهمت السؤال؟ ما هو الشيء الذي تراه في الليل 3 مرات وفي النهار مرة واحدة؟ مغرب عشاء فجر. يا سلام، سبحان الله. أنا والله أبحث عنك، وين كنت؟ ما شاء الله. شو؟ قل لي بسرعة. ما حرف اللام. حرف اللام ما في شيء. اللام ألف لام أو نعم حرف اللام ألف واللام، ليس اللام فقط، اللام حرف اللام. طيب صحيح، إجابة صحيحة ويستاهل الجائزة. بس بالله تفضل المشايخ، هذا الشيخ مولانا نذير ساب، تعرفه؟ سلم عليه وخذ منه الجائزة. حرف اللام يا أخوان، حرف اللام في الليل كم؟ 3 مرات ترى، وفي النهار لام مرة واحدة. فضيل، لماذا أنتم لا تشاركون؟ أنتم أيضا من الجمهور. يا أخوان في شيء الآن الشتاء ولا لا؟ دخل الشتاء عندكم ولا باقي؟ هدوء بليز سايلنت. يا شباب انتبهوا، الأسئلة لكم. شيء له 5 أصابع ولكن بلا عظم ولا لحم، فما هو؟ شيء له 5 أصابع ولكن بلا عظم ولا لحم. شيء فيه 5 أصابع ولكن بلا عظم ولا لحم ولا حديد حتى، يا شيخ.
نعم أجيبوا يا شباب. نعم من مستعد؟ شيء في 5 أصابع، تفضل. نعم. رسم اليد. ها؟ رسم اليد. رسم اليد. رسم اليد، لو رسمت الرسمة هذه في 5 أصابع، إجابة صحيحة، إجابة صحيحة، ولكن في إجابة غيره. هذا واحد. تفضل دكتور. الله يا أخي أنت بطل، بس تأكل بصل مشكلة. تفضل. صحيح تفضل. هنا. نعم. قفقاز. ها؟ قفقاز. كلوز. القفقاز. القفاز. القفقاز. أنا طيب تفضل. في مسابقة بينكم، أنا أعطيكم جائزة. أنا أقول لك شيء بس لا تجيبه بنعم أو لا، قل كلمة غير ذلك. أبدأ معكم مع واحد. أنا مثلا لو قلت هل أنت متزوج، ماذا تقول؟ لا تقول لا ولا نعم، قل لي كلمة غير ذلك. نبدأ مع المشايخ. طيب نبدأ معك إن شاء الله. تفضل. اسمك الكريم؟ زيد. اليوم ما اسمك؟ زيد. ما تغير؟ لا. مثل البشتون ما تغير؟ طيب تفضل. طيب أخي الكريم بكل صراحة، أنت من مومباي؟ من مدينة بوفال. لا تقول كاملا، كلمة بدله، مثلا أبدا أو ليس، نعم، بلى، لمثل هذه الكلمات. لا تقول من مدينة بوفال، أنا أستطيع أقول هذا، لكن إجابة سريعة. صريح؟ فهمت؟ ما شاء الله. أنت حصلت الماجستير؟ جواب سريع يا شيخ. إيش هذا؟ لماذا ما فهمت؟ ما تعرف معنى الماجستير؟ MA، ماستر ديجري. خلاص أعطيه جائزة. مولانا فرمان، خذ من مولانا فرمان سحب. الذي يجيب نعطيه جائزتين. ما شاء الله خير واجد. الأقلام طيبة ثمينة، ولكن إذا كان أحد من الجمهور من هنا يعطينا الجواب وأعطيه الجائزة. هذا ما شاء الله راقي جدا. اشترينا، تعرف طلبنا من أمريكا قبل كم يوم. طيب بكل صراحة، أنت بارك الله فيك درست في هذه الدار؟ ليس. تزوجت؟ ليس. ليش ليس ليس ليس؟ ما في كله ليس. طيب تدرس في ندوة العلماء؟ بس أبد؟ أجل. أبد قال. أجل. لا أنت قلت أول أبد، خلاص ما في إلا جائزة واحدة. ما نجح أحد نعم هذا هو، هذا المطلوب يا شيخ لكي يفهم السؤال ويجيب مباشرة. ها؟ ثم الحروف ايش؟ لا خلاص انتهت مادة هذا الشريط، انت توصى حيطة يا شيخ، وين كنت نايم؟ سبحان الله. مثل هذا واحد يا اخوان سأل الأستاذ 2 من الطلبة قال لماذا تأخرت عن المدرسة؟ أجاب الأول أستاذ لقد حلمت أني مسافر. فزميله قال يا أستاذ قمت بتوديع هذا الصديق، ذهب ليودعه. He went to see of him. طيب في واحد يا أخوان طلب معلم اللغة العربية من التلاميذ أن يكتبوا موضوعا إنشائيا في وصف مباراة كرة القدم، فأخذ الجميع يكتبون إلا واحد. وعندما هان موعد تسليم الورقة قام واحد طالب، هذا الذي ما كان يكتب، كتب بالسرعة وقال هطل المطر وتأجلت المباراة. هل يأخذ جائزة كاملة هذا ولا لا؟ هل هذه العبارة صحيحة ولا خطأ؟ ما فهمتم. واحد أستاذ سأل التلاميذ أن يكتبوا عن إنشاء عن مباراة كرة القدم، فبدأ الجميع يكتبون
يكتبون يكتبون يكتبون إلا واحد لا يكتب شيئا، فسأله الأستاذ: لماذا لا تكتب؟ فقام لتسليم الورقة وكتب عبارة واحدة: ماذا؟ هطل المطر وتأجلت المباراة. ما فهمتم؟ يا سلام، هذه اللغة العربية ما تفهمون يا شباب. أنا أتكلم بالفرنسية. ما هي الخطأ؟ تفضل تفضل يا دكتور. لأنه قال لأنه أمره الأستاذ. أنا سؤالي في الجملة طال عمرك ليس في أمر الأستاذ هل قام ولا لا. هل الجملة صحيحة كتبها ولا لا؟ أي ما كتب هذه الجملة صحيحة، لأنه قال عن إنشاء، وهطل المطر وتأجلت المباراة ليس بإنشاء. لماذا ليس بالإنشاء؟ الشيخ نظير موجود. ليس بالإنشاء، ليس بالإنشاء. يمكن هو أوجز في هذه الكلمة صورة الفيلم كله، فقال إنشاء المباراة. الإجابة كانت صحيحة ولعلمك يا شيخ، حتى ولو كانت جملة قصيرة ولكن الجملة صحيحة. فلذلك أحببت أن أعطيك الجائزة، ولكن نظرا لبعض الظروف السائدة أمامنا، هذا الجمهور يقولون كيف أعطيته لأنه صديقك كذا، فنعتذر اليوم إن شاء الله فرصة ثانية. طيب يا شباب، فيه سؤال سهل جدا: ما هو الشيء الذي في كتاب الله عز وجل، بل ما هي الآية أعظم آية في كتاب الله سبحانه وتعالى؟ سورة الكرسي؟ لا، لما قلت سورة خلاص إن شاء الله نحن نصورك ونحطك سورة. لا، إجابات كثيرة جاءت، ما في شيء، ما في شيء. ها نعم تفضل. أنت أجبت قبل ذلك؟ تفضل. مع ذلك لا بأس، تعال. أنت حافظ الحديث الذي يقوله هو؟ تفضل يا أخي بسرعة يا أخي، أنت ما شاء الله الشيبة. كم عمرك يا أخي؟ 60 سنة؟ لا. بس لماذا تأتي متأخرا يعني كذا كأنك عجوز يا أخي أو شيء؟ لأن الازدحام كثير. ازدحام كثير. طيب نطلب المرور. تعرف ما معنى المرور؟ المرور الذهاب إلى هنا وهنا إلى هنا. معذرة. المرور شرطة المرور، ترافيك بوليس يسمى باللغة العربية عند العرب المرور. خلاص. طيب ما هو الحديث؟ لا أذكر بلفظ، لكن عن عبد الله بن عباس أن الآية العظيمة هي آية الكرسي. آية الكرسي إجابة صحيحة، ونعطيك جائزة اليوم ولا تأخذ بكرة؟ اليوم تأخذ الجائزة ولا بكرة؟ اليوم. طيب لماذا تدفعون المهر مؤجل؟ أعطيه جائزة. عند الشيخ إسماعيل. اذهب. طيب شباب، في عندنا بعض البرنامج إن شاء الله غدا، لأن نظرا إلى الوقت الآن تقريبا الساعة 12 إلا ربع، غدا برنامج الرياضة، وفيه ألعاب ممتعة بإذن الله عز وجل. بعد صلاة الإشراق سننزل في الميدان ومع مسابقات شيقة أخرى بإذن الله عز وجل. إلى ذاك الحين نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والآن نحول الميكروفون إلى فضيلة الشيخ فرمان الندوي.